بدي اخنقهم بايدي هدول، والله بس لاشوفهم لاقتلهم هدول الكلاب. تركتيني وهربتي، والله لاشرب من دمك. وانتو لك، انتو كمان، وانتو كمان ولك، وين كنتوا نايمين؟ عم ادفع لكم دم قلبي. حركوا لك، حركوا قدامي على السيارة، حرك منك له. افتح الباب ولك، ولك افتح الباب. لازم نوقف لنعبي بنزين. لك ادعس لأكتر ولك ادعس. انت متأكد ولك؟ متأكد شفت سيارة هداك الوسخ مجد؟ إذا صار وطلعت غلطان والله لشيل عيونك الثنتين. متأكد، عم قلك لك إني شفتهم وشفت سيارته. ولك عم قلك ادعس لها، ادعس بسرعة ولك بسرعة بسرعة يا حيوان. فللها إذا بتريد. أمرك يا بيه. شكرا. نحن منقدم أكل، في عنا استراحة. بنفوت لجوا؟ منفوت. شكرا لك. حابين تاكلوا شيء؟ أنا بدي شاي وبس. 2 شاي. على عيني يا بيك. إذا بيطلعوا على القمر رح لاقيهم لهدول الكلاب، إذا بينزلوا لتحت الأرض رح لاقيهم. هاي المرة ما في شفقة أبداً، ما في ما في ما في. لك بسرعة يا حيوان. أعطينا شاي يا ولد. تمام هيك. شكرا لك. يسلم. شفت سيارتهم ليك قدام الكازية. يلا لف بسرعة بسرعة ولك شو لعندهم. تفضل امرني يا بيك. شرف. يلي اجوا بهالسيارة لساتهم هون؟ قاعدين جوا. إذا بدك تعبي بنزين قرب السيارة. لا تخاف، معنا بنزين. امشي. يا سلام، شو هاد؟ عصافير الحب واخيرا وقعوا بالفخ. بس هذا المكان ما بليق ابدا باثنين عصافير مثلكم انتو الاثنين، مزبوط حكي؟ خليني اخذكم على مكان ارتب. حقي انا بحبه لمجد، اتركنا بحالنا بقى. ما تحلم تطول ضفره ولك. مجد لا تكبر بالحكي احسن لك. مجد فوت لجوا. حول حول لعندي. تعي معي. ادعسي على ايدي واطلعي. بس انت مين رح يساعدك؟ يلا نهال انا بدبر راسي. مستحيل. افتحوا لك. رح يفوتوا بسرعة، ادعسي على ايدي. استعجلي. طيب ماشي. بعد منك له، بعد. الله يلعنهم، قطعوا طريق لك. لقوا لي اياهم، لقوهم. مانن هون، خلونا نفترق بركي منلاقيهم.